لو في جايزة اسمها جايزة أعقل ست في مصر أو في الوطن العربي، لازم تروح للقاء الخميسي. أول ظهور للقاء الخميسي كان في برنامج اتكلمت على الموضوع بتاعها، وطبعا المشكلة اللي كلكم عارفينها يعني، ولكن اتفاجئت برد لقاء الخميسي. رد فيه كمية عقل وكمية ثبات انفعالي، على الرغم بكل صدق عشان بس نكون صادقين مع بعض حول الموقف. قالت ان الطرف التاني كان بيرمي معلومة عشان اخرب بيتي، ولكن انا ما بخربش بيتي. الكرامة ما بتتكسرش لما احافظ على بيتي ومستقبل عيالي وجوزي. كلام اقسم بالله يتاقل بالذهب. وبالمناسبة، اللي حصل وقت الازمة دي يعني كان في وقتها كل البرامج اللي انتوا عارفينها اللي بتسخن بقى وعاوزة تهول في الموضوع وتاخد الموضوع كماتيريال حلو نفضل شغالين عليه شهر اتنين. لقاء الخميسي ما طلعتش، ما رضيتش ترد، بل العكس، كانت انا فاكر كانت عملت بوست اللي هو معنى البوست: دي مشاكلي وفي جوزي وبيتي، انا احلها، دي مشاكل خاصة ومش هحلها على تلفزيونات. فكان رد عاقل جدا وست عاقلة جدا. ربنا يبارك فيها لزوجها واولادها. ربنا يسعدك يا رب يا لقاء ويعوضك دايما خير. وحقيقة يا عبد المنصف، انت معاك زوجة ربنا يا رب يبارك فيها ويحفظها. حرفيا دي اللي اتقال عليها، انت لو لفيت الدنيا كلها مش هتلاقي زيها. فلقاء الخميس دلوقتي اختنا يعني، اوعى تفكر تزعلها يا عبد المنصف. ربنا يسعدكم يا رب ويبعد عنكم شياطين الانس وشياطين الجن.